نوعين من التسالي مفيش اسهل من كده في تحضيرهم، وانا عن نفسي بفضل اكلهم في الشتاء اكتر من الصيف. معايا كيلو من الترمس الحلو مش المر، لان طريقته في التحضير بتختلف، وكمان نص كيلو من حمص الشام حجم وسط. هغسلهم اكتر من مرة لحد ما ميتهم تكون صافية، وبعد كده هنقعهم في مية مدة ما تقلش عن 12 ساعة، مية عادية مش سخنة. ونحاول على قد ما نقدر ان احنا خلال فترة النقع دي نغير عليهم المية، يعني ما يقلش عن مرتين. بعد 12 ساعة هيتضاعف حجمهم زي كده. هحضر بقى دلوقتي على النار حلتين فيهم مية. عاوزة مية مغلية، مش هنضيف الحمص او الترمس مع المية قبل ما تغلي، واول ما تغلي المية هغسلهم كده شوية شوية وهضيفهم على المية. ومهم جدا ان احنا نضيف للحمص وهو بيتسلق نص معلقة صغيرة من الكمون، بتفرق كتير في سلق اي نوع من البقوليات. والترمس كذلك هغسله في المصفى من مية النقع بتاعته، وهنضيفه على المية بعد ما تغلي وهسيبه يتسلق. الحمص يعني مش هياخد وقت اكتر من ساعة ونص، الترمس هيتأخر شوية. لو بنعرف ان هو استوى ازاي لما نجرب واحدة العضة بتاعتها، لو حسيناها ان هو ده العادي اللي احنا بناكله يبقى تمام، بس نحاول طبعا ان هو ما يتهريش مننا. الحمص هنا قبل ما بيبتدي يغلي بيطلع ريم ابيض على الوش، والريم ده لازم يتشال. الريم ده بيظهر كده على الوش في سلق اي نوع من البقوليات، سواء حمص، فول، لوبيا، فاصوليا بيضة، ايا كان بيظهر على الوش، ومهم جدا انه يتشال. لكن الترمس مش بيعمل كده. اول لما المية تغلي او الترمس يبتدي يغلي، ههدي النار، نار متوسطة، واغطيه يكمل التسوية بتاعته. لكن الحمص انا هفضل كده وراه لحد ما اخلص كل الريم اللي هيطلع على الوش اشيله خالص. هنا بعد ساعة ونص ما شاء الله كان الحمص مستوي كويس، بس مش مهري، لان احنا لسه هنسخنه بعدين، فمش عاوزين نهريه في السلق. وهنا ما شاء الله كان كمان الترمس مستوي. هصفي الاتنين كويس جدا، يعني اغسلهم كده غسلة سريعة واصفيهم تمام. لكن الترمس بعد ما اصفيه هنقعه في المية، وهغير عليه المية اكتر من مرة، الكلام ده لمدة ساعتين، هغير عليه المية حوالي 4 مرات. بعد ما خلصنا كده خلاص الحمص جاهز، ممكن ندخله التلاجة الوقت ما نحتاجه هنطلعه، او نقسمه في اكياس او علب تلاجة في الفريزر لو الكمية كبيرة. والترمس بوزعه في علب تلاجة، وبضيف على كل علبة كده معلقة من الملح، وبغطيه بالمية وادخله التلاجة. لو هيتأخر عندنا او خايفين ان طعمه يغير، التلاجة مش بتبرد كويس، ندخله الفريزر. معايا بقى مية على النار فيها حبة طماطم واحدة وبصلة واحدة متوسطة مقطعهم مكعبات صغيرة، وشوية من الملح. هرفعهم على النار لحد ما يغلوا. اول ما يغلوا ههدي النار كمان يكملوا غليان لمدة 10 دقايق عشان نحضر مع بعض حمص الشام. وبعد كده بصفي المية دي اهو، واضيف عليها شوية الحمص اللي انا هحتاجه، يعني على قد عدد الافراد اللي هياكلوا. وبضيف عليه شوية من الكمون، وبظبط الملح بتاعه، ما ننساش ان المية كان فيها ملح. وكمان بضيف شطة حمراء بودرة، وطبعا ده اختياري، هي اساسي في حمص الشام، بس نقللها او نزودها على حسب ذوقنا يعني. وهسيبه يغلي في المية دي لمدة 10 دقايق. وعشان كده انا بقول لكم في سلق الحمص نراعي ان احنا ما نسويهوش تسوية كاملة او نهريه علشان يفضل متماسك معانا. وابتدي بقى بعد ال10 دقايق دول اقدمه في الكوبايات زي كده. بنعصر بقى عليه ليمون عند الاكل، مش بنعصر على الكمية كلها علشان ما يمررش. الليمون عند الاكل كده، بعد ما اوزعه في الكوبايات بضيف عليه او بعصر عليه الليمون. كده بقى جاهز معايا. اللي حابب بقى يزود شطة يزود ليمون، على حسب كل واحد وذوقه. طلعت الترمس من التلاجة وابتدي احضره. تحضيره برضو بيبقى سهل وعلى حسب ذوقكم. يعني انا بضيف عليه مثلا ملح، كمون، شطة، وليمون. وفي طبق تاني هنا احضره بليمون بس، يعني لو مش عايز حاجة مملحة. طريقتهم مفيش اسهل من كده، وبسيطة وسريعة، وكمان انضف كتير اكيد من بره. اهو زي ما قلت لكم، ملح وكمون وشطة وليمون. الليمون اساسي، ليمون اساسي سواء مع الترمس او حمص الشام. يا رب يكون الفيديو عجبكم وخفيف عليكم وتجربوه.
انا عن نفسي يعني بعمل الحمص بالطريقه دي بقالي 2 سنين ومش بغيره، طعمه زي بره واحلى كتير. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بلايك وشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.